واش هو؟ واجد. مبلل. هكا. عمر تواكين في زوج كلمات. الشيطان شاطر. اخر مرة كتبت فيها؟ قبل لا نجيب هذاك يا يليق لي 3 كذبات في النهار، يليق لي. حلم مازال ما وصلتوش؟ حلم مازال ما وصلتوش. تخيل والله ما نحلم، نرقد ناض نرقد ناض نرقد، ما نحلمش الحقيقة. ما اغرب كلمة سمعتها في حياتك؟ يا ودي الكلمات عندنا هنايا في تندوف قاموس مال الكلمات، بصح والوش ونقجك هادو يحيروني الحقيقة. قوة خارقة تتمنى تكون عندك؟ قوة خارقة نتمنى تكون عندي، نتمنى نكون طويل، عيان خليل والحوسس، شوية طولة ما شوية صحة، العصا لوحدي. القلم بالنسبة ليك؟ دراعي الأيمن. القلم هو الصح، ما يكذب عليك حتى واحد. زوج صفات تكرههم في بنادم؟ جوج صفات نكرههم في بنادم، النفاق والتنوفيق، ما نبغيهمش والله ما نبغيهم. أصعب موقف تعرضت ليه؟ ديما نتفكر موقف واحد، هو نهار ديت أعلى معدل هنا في ولاية تندوف في الليل في الانترنت، نعقل عليها 12 الليل والله، طلعت ال résultat جيت باش نبشر الوالدة، كي دخلت للدار تفكرت بلي الوالدة ماشي انا مسافرة برا البلاد كاع. اعتذار لمن راك حاب تقدمو؟ اعتذار نقدمو للوالد تاعي، الوالد تاعي انسان بسيط، راجل ولد خيمة كبيرة، بصح تعبته شوية مشاكلي والحس، انا ندير شوية الحس بزاف، درت له شوية مشاكل حياته. بايا غير اسمح لي ولدك وتعرفه. زوج عبارات تستعملهم بزاف؟ والله صامتين، عندي جوج عبارات صح نقولهم، لا طالما وهاته، هاتي انا وحدي اللي نقولها في الحقيقة زعما. تندوف واش يجيك في بالك؟ تندوف، تندوف والله ما نبغيها تندوف ونبغي سكانها، تندوف المدينة الطيبة الحقيقة، ما نقدرش نوصف لك تندوف، تندوف سبحان الله سحرها وجمالها وطيبتها وبساطتها خطفنا حنا سكان البلاد، ما بالك الزايرين ليها الحقيقة. هيا قول لنا بسلامه في زوج كلمات. partage و j'aime، زوج كلمات. صحيح.